ابواب. Alors جبت لكم البنات هاد القفيطنات اللي كيجيو في اللبسه جد راقيين، كيصلحوا المناسبات الخفيفة بحال هكا الا عندك شي مناسبة في الدار تكون خفيفه، كيف ما كيصلحوا لشهر رمضان بالنسبة ملي كنبغيو نستقبلوا هكذا الضيوف ديالنا، وحتى الصباح ديال العيد كتلبسيه وشي حاجة هماويه وزويونه، والخدمة تبارك الله متقونه. انا غادي نوريكم القفيطنات و les couleurs ديالهم وحتى الاثمنه راه جد مناسبه. بالنسبة لاول موديل كيف ما كتشوفوا البنات، نحاول نبعد لكم باش تشوفوا الموديل. كيجي هكذا مفتيحات في الجناب. بالنسبة للطول راه كيتزاد وكيتنقص. Les tailles اللي دايرين فيهم les tailles standard، بالخدمة ديال المعلم. كاينه au niveau ديال الصدر هنايا، الضفيره راه هي هابطة البنات حتى لتحت. كذلك ما نسيناش لكم هنايا الكتيفات والكميمات.